بيان. دونك بيان سور غادي كتسمى تخالفيه يعني اونتي سيميتري بيان سور ديال الجداء المتجهين. دونك التخالفيه، وهذه كتسمى الخطانيه. دونك غنزيد تكون واحد الوحده اللي بسيطه بيان سور. الفا بيان سور باغ اكزومبل غناخد لكل باغ اكزومبل هنايا قبل من الخاصيات. دونك لتكن اي و في و دبليو متجهات من الفضاء، وواحد الالفا ينتمي الى اخر. دونك شوفوا معايا، الا درت لك الفا في اي هنا جداء عادي اللي كتعرف اوكي، واحد الالفا كضربو في واحد المتجهه كتبقى متجهه، ودرت البرودوي فيكتوريال مع في تو سامبلومون راه كذلك كيساوي اي برودوي فيكتوريال ديال الفا في ماشي مشكل. يعني هاد الفا تجيبو فين ما بغيتي، وكذلك كيساوي الفا في هنا بيان سور في. ما درتش لكم حتى شي حاجه يعني في اي برودوي فيكتوريال في تو سامبلومون. يعني ما كاينش مشكل في الفا فين ما بغيتي ديرو، ما كاين عندنا حتى شي مشكل في الجداء المتجه ديال. كذلك عندنا لا ضربنا بيان سور، شوفوا معايا هنا غنديرها لكم ماشي كيعني بان عندي هادشي اتونسيون. دونك اي الا درت البرودوي فيكتوريال مع زيرو يعني المتجهه المنعدمه كذلك يساوي صفر. برودوي فيكتوريال مع المتجهه اي كيساوي المتجهه صفر. هادي فقط فاش كيكون عندنا صفر صفر اتونسيون، صفر صفر بيان. يعني هادشي فاش كتكون عندنا صفر صفر بيان. دونك كيفاش بيان سور لا ميثود كيفاش نحسبوا بيان سور الجداء المتجه. دونك بيان سور فاش كنحسبوا الجداء المتجه كيكونوا عندنا الاحداثيات ديال المتجهه اوكي. دونك الاحداثيات ديال المتجهه، دونك نعطيكم شي مثال بيان سور باش تفهموا معايا قبل ما نعطيكم الخاصيه. متفقين؟ شوفوا معايا واحد المثال اللي بسيط. دونك باغ اكزومبل اللي تكون اي الاحداثيات ديالها مثلا واحد واحد واحد، و في الاحداثيات ديالها مثلا اثنان اثنان مثلا اثنان. متفقين؟ بيان. دونك فاش كنقول اي جداء متجه مع في تو سامبلومون بيان سور هادي بيان سور اي و في غناخدو متجهتين في الفضاء منسوب الى معلم متعامد منظم او اي جي كا و اي جي كا. متفقين؟ بيان. دونك نعطيكم بيان سور فاش واحد الخاصيه اخرى على بالنسبه بيان سور معلم متعامد منظم. معلم متعامد منظم بيان سور شنو كنا كنعرفو بيان سور في المعلم متعامد منظم؟ قلت لكم بان المنظم ديال اي كيساوي المنظم ديال جي كيساوي المنظم ديال كا كيساوي واحد، و اي برودوي فيكتوريال ولا برودوي سكالير مع جي راه كيساوي جي جداء سلمي مع كا كيساوي كا جداء سلمي مع اي. بيان سور جداء سلمي راه تبادلي واخا نقلبو ماشي مشكل، ولكن جداء متجهي لا اوكي. كنعاودو كنكررها بيان سور باسكو يعني هادشي مهم. بيان سور الزاويه ما بين كل جوج ديال المتجهات كتساوي بي على اثنان يعني 90 درجه. يعني تو سامبلومون هادشي غيساوي صفر مباشره اوكي شفناها. وبيان سور الا درت الجداء المتجهي دونك اي برودوي فيكتوريال جي راه كيساوي كا، ولا درت جي برودوي فيكتوريال كا غيعطيني اي، وبيان سور الا درت كا برودوي فيكتوريال اي غيعطيني جي. مي اتونسيون الا درت هنا قلبتهم راه كتعطيني واحد لموا، الا قلبتهم غتعطيني موا. متفقين؟ نشوفوا معايا كيفاش غتعقلوا ليها اي جي كا. دونك اي بيان سور برودوي فيكتوريال كتعطينا كا، جي برودوي فيكتوريال كا كتعطينا اي، و كا برودوي فيكتوريال اي كتعطينا جي تو سامبلومون. يعني كتعطينا واحد سيركل اولا واحد بيان سور دائره كوم سا تو سامبلومون، اولا واحد القرص اولا ماشي قرص مي واحد دور تو سامبلومون دور اوكي بيان. دونك اي برودوي فيكتوريال في شوفوا كيفاش غنديرو الاحداثيات لي كومبوزون ديال اي في واحد يعني في واحد السطر اللي غيكون عمودي يعني واحد واحد واحد. متفقين؟ بيان سور. وغندير برودوي فيكتوريال اثنان اثنان اثنان. شوف كيفاش غندير الميثود. شوف معايا تو سامبلومون هنا بيان سور فاش كنقول اي يعني لي كومبوزون ديالها تو سامبلومون راه كتكتب على شكل واحد في اي زائد واحد في جي زائد واحد في كا. متفقين؟ بيان. هذا هو المعنى.
دونك يعني خصني نكتب هذه يعني المتجهه اللي كتكتب على شكل واحد العدد في اي، واحد العدد في جي، واحد العدد في كا. شوفوا كيفاش غندير هاد يعني فاش غنبدا نكتب في اي تو سامبلومون كيفاش غادي نخدم. هنا بيان سور زائد، هنا غندير ناقص. اتونسيون دونك غندير لكم الاحمر باش تعقلوا ناقص. هنا بيان سور زائد، هنا زائد دونك ولا تاني نديرها بالاحمر بيان سور هنا كا. بيان دونك شكون عندي زائد ناقص زائد، هادي ضروريه متفقين. زائد هنا بيان سور هادشي شنو كيساوي؟ شوفوا معايا هنا اي، يعني اي هادي دي واحد هي ديال اي و اثنان هي ديال في، اللي كيكون بيان سور المعامل كيكون لاصق في اي، متفقين. يعني في كذلك هي اثنان في اي. يعني هنا درت لكم مثال بسيط غير باش نفهموا. اوكي نمسح هذا الشيء باش ما نتخلطش لكم. دونك زائد اثنان في جي زائد اثنان في ك. دونك لاحظوا معايا مزيان. دونك بيان سور هادو اللي كاينين في اي كنساهم بحال اللي ما كاينينش، تو سامبلو ما كاينينش. غتعقلوا عليا على هذا الرمز اللي سميتو غاما. هذا غاما يعني غدير واحد القراءه اللي بحال غاما، يعني العدد اللي كيكون هنا غضربو في العدد اللي غيكون هنا وغتنقص منه ناقص العدد اللي غيكون هنا في العدد اللي غيكون هنا. مثلا هنا درت لك مثلا اكس، هنا ايكغيك، هنا مثلا زد، وهنا مثلا تي مثلا. يعني تو سامبلومون هذه يعني هي اكس في تي ناقص زد في ايكغيك. دونك هذه بيان سور هي الكتابه ديال ديتيرمينو. ديتيرمينو كنديرو هاد الرمز هذا، يعني كنديرو اكس تي يعني ما بين جوج ديال القطع اللي كيكونوا عموديين، هنا زد وهنا ايكغيك. بيان سور هذه هي اكس في تي ناقص زد في ايكغيك. دونك نشوفوا معايا بالنسبه نبداو بيان سور اللي غيكونوا في اي. تو سامبلومون هادو الاولين السطر الاول كتدرجوا وكدير واحد في اثنان ناقص واحد في اثنان. اوكي واحد في اثنان ناقص واحد في اثنان تو سامبلومون. دونك واحد في اثنان ناقص واحد في اثنان شنو غتعطيك؟ اثنان ناقص اثنان يعني صفر مباشرة. دابا هنا في الجي غادي تدرج الوسطاني، دونك يعني لين اولا السطر الثاني. اوكي دونك غدير واحد في اثنان ناقص واحد في اثنان، يعني واحد في اثنان يعني اثنان ناقص واحد في اثنان، دونك صفر كذلك. وبالنسبه لك نفس الطريقه هاد المره غادي تدرج يعني اولا غادي تمسح يعني السطر الثالث. اوكي اولا بيان سور هذا غتمسحو وغدير واحد في اثنان ناقص واحد في اثنان كذلك صفر. يعني تو سامبلومون هاد يعني هاد الجداء هذا كيساوي المتجهه المنعدمه بصفه عامه. شوفوا معايا بصفه عامه. دونك نمسح هنا ونعطيكم بصفه عامه. بيان دونك هادي بيان سور غادي تاخدوها كخاصيه مهمه. دونك خاصيه مهمه نكتبها لكم وغنأطرها حيت مهمه باش تحسبوا بيان سور الجداء المتجه. دونك خاصيه مهمه. دونك شنو غنديرو في هاد الخاصيه المهمه؟ دونك لتكون واحد جوج ديال المتجهتين لتكون اي اللي غنكون ناخذ الاحداثيات ديالها هما اكس و ايكغيك و زد، و في اللي غناخذ الاحداثيات ديالها مثلا نختلف على ا اكس ايكغيك زد، مثلا ندير ا بي سي. متفقين؟ يعني هادو غير رموز ماشي مشكل، ندير اللي بغيت. من الفضاء المنسوب الى معلم متعامد ممنظم او اي جي ك. يعني فاش كندوي بيان سور على فضاء دونك يعني المنسوب يعني المستوى يعني كيكون منسوب الى معلم متعامد ممنظم. تو سامبلومون المعلم المتعامد الممنظم يتكون من اساس متعامد ممنظم اللي كيكونوا فيه ثلاث متجهات. اوكي دونك 3 فيكتور. بيان سور باسكو لان بيان سور فاش كندوي على يعني كندوي على ثلاثيه الابعاد. دونك يعني 3 ديمونسيون. اوكي يعني الابعاد يعني 3 ديمونسيون، يعني لاكس هنا لاكس هنا ولاكس هنا، يعني ثلاثه ديال المحاور. دونك ثلاثه الابعاد يعني ديمونسيون هادي غير اونتر بارونتيز يعني ديمونسيون دو يعني البعد ديال كيساوي 3. متفقين؟ ديال ليسباس. متفقين؟ مساحه صي هادي غير ديروها في راسكم وصافي. يعني البعد زعما يعني كندوي على ثلاثيه الابعاد. بيان دونك متعامد ممنظم او اي جي ك، فإن
شوفوا معايا غندير لكم جوج ديال الطرق بيان سور بالنسبه لهاد. دونك فاش كنقول بيان سور اي برودوي فيكتوريال مع في، دونك يعني الشكل الاول يعني غديرهم على هذا الشكل التالي اكس ايغريك زد برودوي فيكتوريال مع ا بي سي. دونك تو سامبلومون قلت لكم بيان سور بالنسبه هنايا غدير واحد العدد وغيكون مضروب في اي في متجهه اي، وغدير زائد واحد العدد ماشي زائد مي ناقص. انا بيان سور بالعاني كندير لكم هنا زائد باش تعودوا انكم ما تبقاوش تغلطوا. وهنا بيان سور زائد واحد العدد في ك. بيان سور شوفوا معايا الفيلم، غنمسح لكم هاد الزائد هنا وغنكتبهم لكم بالاحمر باش تعقلوا عليهم. كتكون هنا عندك زائد وهنا ناقص وهنا زائد، يعني زائد ناقص زائد ساهله مزيان. دونك شنو كندير تو سامبلومون باغ اكزومبل في الاول كنمسح، غندير لكم هنا غير بشويه باش تبان لكم. كنمسح هاد السطر الاول وكندير يعني هذا في هذا ناقص هذا في هذا، يعني ايكغيك في سي ناقص زد في بي. نفس الطريقه مع داكشي اللي غيكون مضروب بيان سور في الجي. دونك هنا الجي نسيتها. دونك يعني غادي نديرو مثلا بالازرق. دونك يعني غادي هاد المره غادي نمسح هاد السطر هذا، يعني هاد السطر الثاني. دونك غندير هاد المره اكس في سي ناقص زد في ا، اكس في سي ناقص زد في ا، متفقين؟ بيان سور في الاخير بيان سور غنديرها بالاحمر. دونك هادي بيان سور غنمسح السطر الاخير اللي هو هذا، وغندير اكس في بي ناقص ايكغيك في ا، اكس في بي ناقص ايكغيك في ا، اكس في بي ناقص ايكغيك في ا. صافي. دونك هادي بيان سور هادي بالنسبه للطريقه الاولى. الطريقه الثانيه تو سامبلومون كديروا بيان سور ديتيرمينو. دونك يعني فاش كندير اي برودوي فيكتوريال في، دونك تو سامبلومون شنو غادي يساوي لي بيان سور بكل بساطه واحد ديتيرمينو ديال واحد ماتريس اللي كيكون بيان سور دوطخ دو. اوكي. دونك بيان سور غنفهمو اي ناقص بيان سور واحد ديتيرمينو اخر وغنضرب في جي. هاد ديتيرمينو كيكون عباره عن عدد، اوكي، عدد حقيقي كيكون سالب ولا موجب، وي سالب ولا موجب عدد حقيقي. شوفوا شنو قلت هنا زائد بيان سور ديتيرمينو كنضرب في ك، متفقين؟ دير. دونك لاحظوا معايا مزيان بالنسبه لهذا راه هو تو سامبلومون هو هذا، هي يعني هنا ايكغيك وهنا كتكون بيان سور سي. هنا يعني تو سامبلومون كنشد هاد الجوج هادو كنحطهم كومسا، يعني نفس الترتيب. اتونسيون ما تقلبش الترتيب. بي زد بيان ونفس يعني لا غدير ايكغيك في سي ناقص زد في بي، يعني كتقرا بشكل غاما وما تنساوش الناقص ديال. وبيان سور بالنسبه لهذا اللي بالازرق يعني الثاني اللي غيكون مضروب في الجي تو سامبلومون قلت لكم يعني كتمسحوا دوزيام لين يعني السطر الثاني وكتاخذوا اكس وزد و ا و سي، يعني اكس وزد و ا و سي راه كيساوي هذا العدد، يعني هذا في هذا ناقص هذا في هذا. وفي الاخير بيان سور اللي بالاحمر غتمسح يعني السطر الاخير هذا الثالث، وبيان سور غتاخذ يعني هاد الاعداد اكس ايكغيك و ا و بي، اكس ايكغيك و ا و بي، يعني اكس في بي ناقص ايكغيك في ا، يعني اكس في بي ناقص ايكغيك في ا. بيان. دونك هادشي بيان سور اللي كاين. دونك هادي بيان سور خاصيه مهمه بيان سور باش نحسبو. دونك بيان سور غنمسح تما. دونك ونخدمو بيان سور شي مثال. اوكي. مي قبل نشوف الا كانت شي خاصيه نزيدوها.